امس قاعد يلعبون بدوني، شفتهم. قلت لحظة لحظة، هذا اللوبي كان عندي، ايش صار؟ اشوف اللوبي صار عند احد ثاني مو عندي. لحظة لحظة، اللوبي مالي يا ربع، انا مجمعكم، تروحون تتجمعون عند ماي منو تلعبون بدوني؟ يعني okay تجمعوا عنده بس لعبوا معاي، خلوا اكون معاكم. والله لعبوا بدوني. شو السالفة الربع؟ كلنا واحد يبا. هو true true لولوي، thank you thank you على ال heart، thank you thank you thank you. صار زعابي وهو ال host، زعابي باق مكاني. زعابي شو السالفة يبا؟ لولو حيج حيج حيج. والله باق مكاني، يا خذ مكاني ومشى. لحظة، ما مت انا، ما مت، موجود. ايش في خذ مكاني هذا؟ شقاقة. زعابي ما يستحي. يا يمع ربعي كلهم اللي يلعبون Overwatch، كان يسوي اللوبي ماله سواه عنده. يا حبيبي لحظة، زين انا نادوني، لا ما نادوني، طحت عليهم عبالهم نايم، انا عبالهم نايم، لان قلت لهم يلا شباب بروح انسدح بنام. رحت انسدحت بالفراش، قاعد افرفر، قاعد افرفر بتيك توك، ولا يطلع لي بوم، قاعد اسمعهم قاعد يسولفون، قاعد يضحكون ووناسه وشغل عدل. قعدت قلت لحظة، هذه الوناسه كانت عندي. يا ربع، الوناسه هذه كانت وناستي، باقوها مني. Fuck، ان ليش مستانسين بدوني؟ لحظة، لا لا لحظة، لا انا اللي اونس المفروض. ايش صار؟ راحوا استانسوا مع بعض، خلوني بروحي. يا حبيبي قاعد ايه، لا لا ما ادري ما ادري. يقول لي صلوحه بيعتزل تعالى عندي. What؟ Man, what the fuck, dude? شنو هذا يا حبيبي؟ ليش؟ عشان قاعد العب World of Warcraft عبالكم بس مت؟ لا موجود. الله يقدرني على فعل الخير، والله يعطيك العافية وما قصرتي. ها انت خليتيني اشوف الصج، خليتيني اشوف الواقع والحقيقة. انا كنت عايش بجينجوتسو، حق اللي يفهم، انا كنت عايش بجينجوتسو. ماكو زعابي كان يوريني انه هو رفيجي، وانه يعني الروح بالروح. اشوف يجمع كل الربع وقعدوا بلايفه، وبطل شو اسمه، بطل لوبي فيها كل ربعي الا انا. انا اشوف هذه يبي لها اليوم ايام Monday call out. انا عندي call out الربع، انا عندي call out. الزعابي عباله، الزعابي عباله اذا انا قاعد العب World of Warcraft انه ما راح انه شنو راح يصير؟ راح يصير الزعابي الضليعي. الزعابي ايش فيك؟ شنو؟ يقول حق لولوي تعالي live ي نلعب VRChat. What يا حبيبي، لا تستهبل لا تستهبل. زعابي وين قاعدين يبا؟ زعابي شنو؟ السحبه على صالح يطلع بنص ال game، ما يستحي ما يستحي. الزعابي انا اشوف في شيء لازم يصير بينه report الزعابي. انا اشوف في شيء لازم يصير، بس المشكلة الزعابي قوي. كنت بقول له انزل لي 1 v 1، ها نصفي الحسابات in game، اللي يفوز ياخذ اللوبي. تبي تتهاوش على اللوبي؟ تعال 1 v 1، اللي يفوز ياخذ اللوبي. افا عليك، بس شنو 1 v 1 تانكات. اي نعم اي نعم، انزلها موقع بموقع، انزلها tank ضد tank. انا tank player، تبيني بال peak مالي انا tank player، انزل لي tank ضد tank ونحسمها نفس الريايل. اما حكي زايد ما نبي. المشكلة الريال ما كان شيء، الريال قاعد يقول لا لحظة لحظة لا لحظة. اخ ترى انا master tank يا حبيبي، انت boosted فعادي. للامانة master بال PC مو هالكثر يخرع، لانه يعني عادي ال level عادي. اما اللي يلعبون master بال Sony مع ال aim assist وكذي، هذا اللي يخرع، هذا اللي يخرع. تبون الصج، master بال Sony يجيك boosted، يجيك اي PC. العب انا ضد masters PC وافوز عليهم، مو مشكلة يعني. يعني وين انا خليني اقول لك اياها، انا diamond by choice، لان العب مع ناس ال rank شوية ربعي، يعني رانكاتهم شوية، فشنو؟ فانا اظل تحت ما العب rank. انتوا تشوفون انا العب quick play، انا لو العب rank راح اصعد اروح، بس انا اسوي حق نفسي anchor ماكو عشان اقدر العب مع ربعي اللي هم شوية level هم طايح. ربعي انا silver و gold وما شنو، فعشان نظل كلنا نلعب مع بعض انا اخلي rank ي diamond، ما اصعد masters by choice، by choice. حلو حلو. لحظة لحظة، شنو نيرف قاعد مستانس وهو يدري وهو السبب. اوه على اساس تقدر تصعد، اصعد وادعس على راسك يا شو الوساخه هذه يا حبيبي. زين خلني ابرر، يلا تعال برر. وينه اللي يبي يبرر؟ بس ما ادري اذا شغال الصوت عندي. ثواني عطني مهله شوي بس اركز. زعابي ايش صار؟ وعليكم السلام، اهلا اهلا. ايه زيت، متأكد؟ ولا انا ما يخصني. شلون؟ شو شلون؟ انت يوم دشيت البث ما شفت فوق على اليسار مكتوب نيرف بلا؟ لا لحظة لحظة، يقولون ما يسمعونك. ثواني شو السالفة؟ اي ثواني الحين اضبط الدنيا من عندي. audio source اضبطه بس. وين هذا؟ اي كاهو. قول شيء. ما تسمعوني؟ اتوقع اي. اي مبين صوتك. زين حلو. إيه. يا البث اللي دخلته وشفنا كلنا متجمعين كان بث نيرف بلا. حلو. هو اللي جمعنا، ولا انا ما كنت فاتح بث وقتها؟ لا وشنو؟ لحظة لحظة لحظة، تذكرت. قول. جايبين نورث معاكم يا حبيبي. أيوه. نيرف بلا، ايوه نيرف. جايبين الكل، شو السالفة؟ انا زين ليش ما جبتوني انا؟ نيرف راعي البث. لا انا شفتك انت مسوي ال server، لحظه، مسوي ال server Discord. nerf. مو بدخليني. اسمع. لا. اسمع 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 زين، اسمع، اسم ال server nerf، تخيل اسم ال server nerf، يعني كل هذا براس nerf. انا ما دخل nerf، دخل توني nerf، خلوه يبرر. استوعب، توني استوعب. خلي nerf يبرر. What the fuck، مسوي server، مسوي الحساب. server مو مدخليني. ال server اسمه nerf، فانا ما يخصني، حتى لو تدش الرولات تشوف هو ال owner. انت شنو عندك هناك؟ احس ما عندي عندك شيء. ما عندي ولا شيء. ولا شيء. فانت شوف، يعني انا شوف انت حتى ما اقترحت. زين، ما اقترحت انه ايه يا ربع خلينا اقترح. صلوحه. الحين كلنا موجودين، صلوحه مو موجود. زين، هو بعد ما اقترح. شو السالفه الزعابي؟ اسمع اسمع اسمع. يب nerf guest، خليه يبرر، هو راعي البث وهو راعي ال server. يلا nerf. أنا ما تعال. يخصني. وين nerf؟ والله قام يسوون اشياء بدوني. nerf ما يبي. السلام. اهلا اهلا هلا nerf. nerf شو السالفه؟ nerf لا، خلينا نقول صدق، انا احس قول. زعابي قاعد يكذب، احس هو اللي مسوي كل شيء وقطع براسي، ما ادري عاد انا زين، هذا احساسي. انا توني شاري PC، صح؟ صح. تعرفني شلون اسوي server. صح والله صح، جديد. اتكلم بالمنطق احنا. لا. اجبرني ودش زين. جوالي واعطاني ال leader ما زين. شنو، وطلع هو قال لي خلني أنا. زعابي شو السالفه؟ قل التاليف، قل التاليف. صدق عرفه يسوي كل هذا، جديد، هو جديد. زين ادش بقول لك امورك انا. بقول لك. قول. الحين هو وسالم اللي هو سالم. اي developer. سالم. منو، اخوي ولا منو؟ لحظه. سالم الحسيني، لا الحسيني. ايه. ما اعرفه ما اعرفه. لا ما اعرفه، داشين بال Dis مع بعض. زين. وسالم علمه يسوي ال Discord، وشو عنده هو ربيعه صديقه، ما ادري ايش تقول اللي هو رفيجه. يعرف ال PC ات، فلو تدش ال server الحين تشوف عطنا role يستخدم كل شيء، كل الصلاحيات. دقيقة، دقيقة. كل الصلاحيات عنده. الحين سالم عنده PC اصلا؟ كل الصلاحيات عنده. كنا لا سالم ما عنده. PC؟ لا. لا والله. كنا console. ما ادري شيء. لا. شيء. يلعب ب Switch. لا. ما شنو يلعب. سبحان الله. بلى يلعب Switch. كيف يبث؟ كيف يلعب over؟ يبث عنده قطعه مالت سوني ما ادري شنو. اها حلو. من السين. حلو. هو موريني. حلو حلو. شلون قطيتها كذي على راسي صح؟ زعابي ترى nerf ما يعرف، nerf ما يعرف. زين انا ما اختلف صار له وياك. اسبوعين ما ادري اسبوع ونص عنده PC. ما اختلف وياك. ايه. هو ما يعرف، بس عنده ربع يعرفون. منو ما أعرف nerf إلا أنت. nerf مسكين ما عنده ربع، ما تشوف قاعد باللايفات يدش هذا عنده ربع- هذا عنده ربع اكثر عني ما شاء الله. ما عنده ربع. كل يوم طالع، كل يوم طالع ما شاء الله ما شاء الله. بس ما حد عنده PC منهم. لا والله اسامه منو؟ فواز منو؟ اوبا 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 أوبا. لا هذه اشاعات اشاعات. شو السالفه؟ اشاعات وانا قطعه وعبد براسي. السلام منو؟ كيف كلهم صح. جحدتهم شو؟ ابو محمد جحدتهم. انتم الزعابي بينكم، انا الامانه اطلع نفسي. لا والله انا لا، تعال، اتفق يعني ما لك شغل أنت تبي أساس الصدق. المشكله انت. ما في اتهامات تجيني. والله. سبب المصيبه هذه كلها. تيك التهايم وانت نايم nerf. بالضبط. توني شو قاعد. السالفة؟ والله. تجيني انا التهايم انا نايم تعال. nerf ما يعرف هذا يعني اقوى مبرر عنده، الريال ما يعرف تو زين ما زين اقول لك ما يعرف، بس إيه. عنده ربع هم يعرفون. فالحين لو تدش ال server تشوف واحد من ال owner؟ من ال owner؟ هو نفسه nerf. اي ما يعرف. تدري شنو صار؟ تدري شنو متوهق. صار؟ زين اسمع، عطى فتح حق ربيعه زعابي من share الصلاحيات، هو خليته قاعد يفتح يغطي لي ال server. ال server. حلو. هو ما يعرف شيء. انت علمته يعني؟ لا. منو؟ ربيعه. هو قاعد يقول هو بطل لك share. اسامه، اللي اسمه اسامه. منو اسامة؟ ما اعرف ولا احد اسمه اسامة، اعرف اسامة لا. بن اسمع اسمع. بس. شو اسمه، صالح اعطيك invite الدس وتشوف اسامة. لا انا احس انا يعني عنده. يعني ما تبوني، فليش اجي قصب؟ ليش راس وجهي؟ انا منو قال لا ما نبغى؟ لا بالعكس، منو قال ما نبغى؟ بالعكس. يعني زعابي هو مسوي شوشرة شوي. يعني دشيت ال live لقيتكم كلكم قاعدين الا انا، حتى انجلط انجلط انجلط. والله عيب عليك يا زعابي. حتى invite ماكو. okay خلينا نقول انا مو قاعد العب Overwatch، على الاقل بكون موجود بال server. Server nerf. زين علمني زعابي، علمني شلون. والله علمه يا ريال جديد انا شعرف. ما أعرف. اسمع اسمع. ما يعرف. تعال تعال، عندي تبرير عندي تبرير تعال. قول. انا الا تو بديت استخدم Discord لانه كان لا تكذب، لا تكذب. كذاب. مبند عندنا في الامارات. شنو هذا؟ ما اعرف شيء، انا ما اعرف اسوي server. انت شوف، لو انا اعرف اسوي server كان سويت server بروحي. ما اعرف اسوي server. اشوف الحين عرفتوا تدخلون بعض، الا انا ما عرفت تدخلوني. مو انا اللي دخلت، سالم انا ما شو السالفة؟ الحين متبند على كل على الامارات، بس دخلتوا بعض عادي. اشوف دخلني البث انا ان شاء الله. يا حبيبي يا حبيبي. فالحين شنو الموضوع؟ شنو يعني بنظل كذي ولا بلعب معاكم؟ أنا الموضوع كله بيلعب معاكم. الحين بيعلمني زعابي شلون ادز لك invite ال server اللي ما اعرف. اسال اسامة ولا اسال سالم، انا ما اعرف. زين واللي مسوي لي ال server الحين شلون؟ انت اللي مسوي ال server يا ذكي، انت ال owner. يا زعابي. حتى هبي ما دخلتوها. شو السالفة؟ زين ترى اقول لك، راعي ال server نيرف، انا ما ادري. بس كان نورث بالدزني وصل لي. والله هذا الناس اللي تعرف. اسمع اسمع اسمع، دش ال server، شوف الرولات، منو عنده role، الصلاحيات كلها، اللي اسمه شيء king right arm. طالع. King شيء كذي. لحظة، حتى ايومي موجودة. ما يا رب، لحظة لحظة لحظة، لا. زعابي. لا. يا نيرف. الكل موجود الا انا، حرفيا الكل موجود. عادي الحين ادش القى لولوي. لحظة، لولوي ما تلعب Overwatch. شو السالفة؟ لحظة لحظة لحظة، طالع. زين شوف. ولا منو كل هذيل؟ ام اي موجودة، ام اي ما عندها PC يا الربع. هذا اسمع، زعابي. اسمع. طق كيفي. اسمع اسمع صالح اسمع، روح عند اللي اسمه اسامة، اضغط عليه، شوف هو الوحيد اللي عنده role. كم مسوي منو boost أسامة؟ بعد. ليش عطنا role؟ منو لحظة، one mutual friend يعرف سالم، ما يعرف نيرف. تفضل. هيكا بس، إي بس سالم. روح اضغط. بس زين، سالم. شوف ال role اللي عنده. إي منك. لانك مو بضايف، مو علينا بضايف شو زعابي. اسمه، مو بضايف نيرف، انت مو بضايف لنا. لا ضايفه. لا مستحيل. مو بضايف لنا. طالع. اضغط عليه، سوي add friend. طالع يا منو سلطان هذا؟ لحظة، اعرفه سلطان زعابي يا يا هذا، يا الله يا الله. الزعابي اعرف. انت مضيع بيني وبين سلطان من قبل، تذكر ولا ما اسمع، تذكر؟ اسمع. يوم بتناديني سلطان، اقصد صالح يا حبيبي. واضحة العملية. مو بهذا. يا حبيبي. اسمع ابن عزيزك، مو بهذا مو بهذا مو بهذا، هذا سلطان من طرف نيرف، ما اعرفه. من ما اعرف احد سلطان الامانة. بعدين يشرب ماي اسمع، ابراج عليه ما مش شنو يقول مو لك تعرف عارف. الزعابي بيقول لك لا، منو هذا؟ في ناس ما اعرفهم الحين. أنا ما أعرفهم. معقولة ما معقولة. أعرفهم. لحظة لحظة، انا حلقة وصل الوصل ال server ما أعرفهم. بينكم، انا مجمعكم كلكم، سووا server بدوني. اسال نيرف، كلم نيرف، سيرفره هو، انا ما اعرف، انا عندي ما اعرف شيء صلاحية زعابي. أبداً انا بالسيرفر. لما اشغل ال PC اكتب كيف تشغل PC. اسمع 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 اسمع، صالح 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 صالح، ما في فرق لا بيني ولا بين ام اي ولا بين نورث، كلنا ما عندنا صلاحيات. كيف تبغاني ادخلك؟ انا ايش دخلني بالموضوع؟ فتحت لك share زعابي، اعطيتك إيه، اسمع، برنامج إيه، اسمع، شنو إذا كذي- تتحكم بال PC مالي، لا تستعبط. اسمع، إذا أوه، كذي بو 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 بو. ليش ما انت دخلنا؟ تتحكم ب PC الريال. انا يلا يلا اعرف اتحكم PC، تباني اهكر. يا حبيبي. قاعد يكذب، قاعد يكذب. تفليص. مو مضبوط زعابي صاير. يلا ما عليه، ما عليه. شوف شوف شوف، انا يا امانه انا سامح، تبي الصج؟ انا ما اشيل بخاطري. مسامح كريم. انا اسامح، يعني انا اشوف تفليص كذي اقول بعد شو اسوي؟ نبكي يعني، نبكي ماكو. مسكين نيرف، لازم تسامح، لازم تسامح. فانا بسامحك هالمرة الزعابي، بس لان صوتك متغير، ما ادري. يستاهل. ليش متغير؟ ما صوتك متغير ولا انا من زمان مو مسولف معاك، ما ادري، بس في شيء غير. ساحب علينا انت، ساحب علينا، متكبر. قاعد العب World of Warcraft. اي وين over؟ لازم تعطي over حقها بعد. بالضبط. راح ارجع لها، بس خلينا نخلص من هذه WoW وارجع لكم اجاب لكم عدل مسخرتكم هذه اللي مسوين server مو مدخليني ما شنو راح. هذا نيرف اساس البلاء، نيرف اساس البلاء. اهم شيء سامحته الحين، صح؟ سامحت. انا مسامحة سامحت مسامحة نيرف، إيه. بالضبط. سامحت نيرف، بس الحمد لله. سامحت نيرف، ها؟ يا حبيبي شنو أنا ليش التفليص؟ أحاول؟ كل ما والله فلصوا. قلت دشيت بمشكلة. يا. مشكلة، فالظاهر لازم اسكت. حد والله يعطيني mute، اكتبوني. يا رب. هذا الحل الوحيد. مسوين server ومو مدخليني. شنو هالحكي هذا؟ يا وانا كل يوم كنت مجابلهم، كل يوم اتحمل لعبهم الزق. نيرف لما نلعب ضده لازم ما counter ه لان في respect بيننا. الحين سووا server وما دخلوني. انا كنت العب لعبي نظيف ضده، كنت اقدر اروح زاريا ولا whatever وازققه ولا مليق عاد انا. بس كنت لا، نيرف خوش واحد، خلا عامله عدل، يستاهل نعامله عدل. لا ليش بنرفزه انا؟ ليش؟ كنت العب مع عدل. اشوف ولا تجمعوا وسووا لهم server و boom مو مدخليني. يلا ما عليه، ما عليه، شو نسوي يعني؟ نبكي يعني، نبكي. It is what it is. عندهم group سناب، ما ادري، انا عادي يعني، متوقع كل شيء، متوقع كل شيء يعني. ما ادري هالربع والله ما يقدرون. She loves Overwatch. انت special treatment، كان ممكن يحوشك طشار، لكن انت special، انت special لان انت موجودة بال server وكنت تقدرين تقولين اوه زين وصلوها ليش ما جبتوا؟ ما قلتي، بس انت معفيه، انت معفيه من هالسالفه هذه لانك special. زين انا الحين دوري انا ازعل ليش ما دخلوني؟ والله ما دخلونا، ما دخلونا، ما ادري شنو القصة، ما ادري ليش كذي صار. بس انا يعني انت تعرف لما تحب شخص وايد، لما في شخص وايد تحبه وتشوفه يفلص بس تسوي روحك مينون فتطوف لهم، مع ان انت تدري ايش صاير وتدري كل شيء، بس انت تحب هالشخص شو تسوي الحين يعني؟ ما ودك تخسره، ما ودك تواجهه وتقول لا لا لا، انت تصير فيك ما تسوي خنطه وخلنا نسوي روحي ما شفت هالشيء، ماكو. فهذا اللي قاعد يصير حاليا مع ال community مالي. المشكلة اني وايد احب ال community بس قاعد اطوفها لاني قاعد اسوي روحي مينون. الظروف حاليا صعبة، true. انا بعطيكم كل الاعذار، بعطيكم كل الاعذار، لان fuck احبكم. ما هذه مشكلتي انا. شوف بالدنيا هذه عندي مشكلة واحدة. شوف جيناتي زينة، طويل، عريض، لحية، اعرف العب، اعرف طلع اسوي شو اسمه ضعي شو، اعرف perfect بالدنيا، perfect. عندي شغله واحدة مو perfect، اني طيب، يلعن ابو الزق. هذا curse، انك تكون طيب هذا curse. الناس راح they will walk all over you، لانك مو لان انت ضعيف، لان انت تخليهم، لان انت تخليهم، مو لان انت ما تقدر ولا لان انت مو قوي، لا لا لا، ولا لان انت راضي، لان تحبهم بعد شو تسوي؟ لان اذا مو كذي راح تخسرهم. Man, it is what it is. انت طيب والزعابي يستاهل، والله يستاهل. شو تسوي بعد؟ احب البني ادم. على العموم ها نسوي key ولا شنو؟